الو. الو. الو، عسلامة، مرحبا، مسيو منتصر معايا؟ اي منتصر، مرحبا بك. يعيشك، معاك l'expert شركة روستيل، كلمناك بخصوص الطلب اللي بعثته لنا sur الانترنت على الكريم اسمه المكسب اللي خاص بالعضو الذكري وتحسين العلاقات الجنسية. ما شو اسمه؟ مكساب؟ مكسب كريم. اه مكساب، هذا اللي يزيد des centimètres ولا شنو ما؟ يزيد يعمل augmentation du pénis، يزيد في طول القضيب، ينحي l'éjaculation يعني سرعة القذف، ويقوي في الانتصاب. فهمتك. باهي، انا normalement معناها عجبتني الحكاية نتاع ال produit، juste نحب نستفسر حاجات قبل ما نعدي commande، فهمني؟ انا حبيت نستفسر مثال est-ce que الحاجة دي مثال efficace 100%؟ هو ال produit ماكساب هذا هو produit عالمي، ماهوش تونسي، donc 30 دولة أوروبية عربية تستعمل. سلعة مستوردة، معناها سلعة من برا. التركيبة نتاعو composition، التركيبة روسية، راح نجيبوا ال composition نخدموها هوني في ال laboratoire نتاعنا. donc في تونس عندنا 30 سنين نبيعوا فيه، 100% طبيعي، ما فيه حتى matière chimique، يعني ما فيهوش مضرة. يكبر الخشن معناها هكاكا. اي bien sûr. فيه، سامحني، مصدق عليه وزارة الصحة في تونس. شنو هي فيه؟ فيه منشطات طبيعية. اي سامحني، معناها فما des clients جربوه كبروا لهم بالكدا. قلت لك مسيو، قلت لك مسيو، عندنا 3 سنين راهو نخدموا فيه. عنده.